عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم وأحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 776، ونحن لازلنا في كتاب الحج. وهذه الحلقة ندخل بها محورا عن الهجص في الحج، وهذه الحلقة عن هجص طواف العري. أي كان الناس في الجاهلية يطوفون عري، يعني هم في حالة عري في الحج، وقد جعلوا ذلك دينا. نتتبع هذا قرآنيا. الله سبحانه وتعالى في القرآن يذكر حقائق لابد أن نؤمن بها، ولكن القصص القرآنية لا يهتم بالتفصيلات. الله سبحانه وتعالى يقول: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. ربنا يرد عليهم: قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. حكاية قالوا وجدنا عليها آباءنا، معنى كده إن هي متوارثة، أو بالتعبير بتاعنا عن السنة والحاجات يقول لك ثوابت. إذا ديت كده الثوابت أنهم يفعلون الفاحشة. حكاية والله أمرنا بها، معنى هذا أنهم اخترعوا أحاديث ينسبون إلى الله جل وعلا فيها الأمر بهذا. بالتالي بقى أن طالما أصبحت الفاحشة دينا ومأمورا به، لابد أن تمارس في البيت الحرام، اللي هو المكان الذي يجتمع فيه الناس في الحج، ولو مفروض أنه تمارس فيه العبادة. وعندهم العبادة هنا انحلال خلقي، فاحشة. نرجع للقرآن الكريم أيضا. الله سبحانه وتعالى يقول عن قريش لما رفضت القرآن وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا، الآية 57 سورة القصص. وربنا يرد عليهم ويقول: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. إذن هناك حرم آمن وتأتي إليه الثمرات من كل شيء، لأن البيت الحرام في واد غير ذي زرع، وتؤتى إليه ثمرات كل شيء. والآية 67 من سورة العنكبوت يقول سبحانه وتعالى: أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حوله. يعني إذن خارج مكة القبائل يغير بعضها على بعض ويسلب بعضها بعضا، وبعدين اللي معاه فلوس بيجي يحج ومعاه الفلوس دي. نرجع تاني إلى في قريش إلى في برحة الشتاء والصيف، وبنأخذ منها طبعا نفهم أن قريشا كانت تتوسط في التجارة العالمية، تأتي بتجارة الشرق من اليمن وتذهب بها إلى شمال سوريا إلى الروم، وتأتي بتجارة الروم أو الغرب إلى اليمن حيث تذهب إلى الهند. وفي هذا التوسط أصبحت قريش أثرى قبيلة في العالم، ولأنهم جعلوا البيت الحرام ملكية لهم يستفيدون منها. بالتالي لابد أن يتحول الدين عندهم إلى انتفاع، ولأجل هذا ربنا سبحانه وتعالى قال لهم: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. يعني الدافع الاقتصادي هنا موجود. طيب إيه صلة ده كله بطواف العري؟ يعني هذه كلها مقدمات قرآنية لنحاول أن نفهم ما جاء في التاريخ عن طواف العري. قريش كانت وهي تجلب تجارة الشرق والغرب تحتفظ بجزء منها في مكة. يعني نقول بقى السوبر ماركت الكبيرة اللي في مكة فيها كل الحاجات اللي جاية من الروم واللي جاية من الهند. وطبعا الناس العرب اللي خارج مكة يتقاتلون، واللي يجي معاه فلوس وعايز يشتري من بضائع الهند ومن بضائع الروم. فإذا قريش كانت بتحتفظ بجزء من رحلات الشتاء والصيف لتبيعه للحجاج. طيب هنا البيع بقى لابد أن يكون فيه إلزام. ممكن واحد يقول لك: لا والله أنا مش عايز أشتري. هنا بقى قريش باعتبارها تملك البيت أو تمارس هذا ضد دين ربنا سبحانه وتعالى، لابد أن تلزم الناس بهذا.
من أجل هذا فإن الحمص اللي هم القرشيين المسيطرين على الحج حرموا على أي حاج يأتي أن يطوف بثيابه، ألزموه أن يشتري من الثياب التي تباع في داخل مكة، وإن لم يفعل عليه أن يطوف عريانا، ويشمل هذا النساء. فالمرأة إن لم تشتري ثيابا لتطوف بها من داخل مكة لابد أن تطوف عريانا. وحتى الطعام، أي طعام يأتي به الحجاج إلى مكة لابد أن يحرق لكي يشتري من السوبر ماركت بتاعت مكة. وبعدين بعد لما يطوف لابد أن يحرق الثياب عشان خاطر ما يستعملهاش تاني. هذا ما جاء يعني ما ذكره ابن إسحاق في السيرة، ونقله عنه ابن هشام في السيرة، ونقله عنه البخاري، ونقله عنه مسلم، وهو ما يعرف بطواف العري. ومشهور البيت الذي يقول إن يعني امرأة كانت تطوف عريانة وتقول: اليوم يبدو بعضه أو كله وما بدا منه فلا أحله. إذن ديت يعني بنسميها حقائق تاريخية، ما هياش دين. الدين هو القرآن، لكن نحن حين نكون باحثين بنبحث في الروايات إلى آخره، وما يتفق منها مع القرآن نقول إنه دي حقيقة تاريخية مش دينية. طواف العري هذا يتعارض مع قوله سبحانه وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. بعده قال سبحانه وتعالى: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. إذا كان ربنا سبحانه وتعالى أوجب على بني آدم جميعا أن يأخذوا زينتهم عند كل مسجد، فما بالك بقى بالمسجد الحرام؟ لابد أن يكون هو الأدعى بالاهتمام أن نأخذ زينتنا ونحن ذاهبون إلى الحج، مش نطوف عرياء يعني في حالة عري. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى لم يقل وقل يا بني آدم، ده الخطاب جاء مباشرة من رب العزة للبشر جميعا: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. إذا بالتالي لما يرفض هذا ويؤتى بديلا منه بفعل يدل على منتهى العصيان في البيت الحرام، فهذا يعني زيادة مقيتة في الكفر، وهذا ما فعلته قريش. ثم هذا ما عاد فيما بعد فيما يعرف بثياب الإحرام، اللي هو الراجل بيلبس حتتين، حتة من هنا وعري شوية من هنا وحتة تانية، وبعدين هو ممكن هو ماشي تظهر عورته، ممكن يسقط الجزء الأسفل إلى آخره. يعني عاد طواف العري ثانية بعد القرآن الكريم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحلقة القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.